فتح الإنترنت من الكمبيوتر بتاعك بيعرضك للقرصنة، أو ممكن يتعمل لك هاكينج، أو ممكن حد يبعت لك فيروسز أو لينكات ممكن لو فتحتها يتنصب عليك. أكيد سمعت عن ناس كتير مشاهير صفحات الفيسبوك بتاعتهم اتعرضت للهاكينج أو للقرصنة. كم مرة سمعت واحد صاحبك أو قريت إن هو كاتب في الستيتس بتاعته يا جماعة محدش يفتح اللينك ده لأن اللينك ده مش أنا اللي بعتهولكوا، ده بيبقى سبام أو فيروس. ده غير الايميلات الكتير اللي بتجيلك وتقولك دوس على اللينك ده وافتحه علشان تكسب $1,000,000 او تكسب رحله لمكان ما. طبعا انت بتقوم فاتح ودايس على اللينك ومدخل بياناتك كلها، وفي الاخر بتلبس في الحيط، لا انت بتكسب حاجه ولا بتسافر حته. اللي بيعملوا فيروسات وبرامج نصب وتجسس على جهازك بيبقى ليهم هدف ان هما يدمروا الجهاز بتاعك او الملفات اللي عليه، او ممكن ينتحلوا شخصيتك عشان يسرقوا حسابك البنكي او يسرقوا رقم بطاقه الائتمان بتاعتك. وكمان ممكن يستخدموا جهازك في عمليات سرقة أو نصب أو انتحال شخصيتك علشان يبعتوا سبام لناس تانية. إزاي بقى تقدر تحافظ على جهازك والحسابات المختلفة ليك على الإنترنت علشان تتجنب جرائم الإنترنت دي؟ أولاً لازم تنزل على جهازك برنامج مقاوم للفيروسات أو أنتي فيروس. ولو نزلت أكتر من برنامج ده مش هيؤدي لأن أنت يبقى عندك حماية أكتر ولا حاجة، بالعكس ده هيخلي الجهاز بتاعك أبطأ من الأول بكتير. ثانياً خلي بالك كويس جداً من أي رسالة بتجيلك على الإيميل بتاعك، ما تفتحش أي رسالة من حد أنت ما تعرفوش، وكمان ما تفتحش أي لينك أو رابط مبعوت لك من واحد أنت ما تعرفوش. وفي نقطة مهمة، ممكن شخص يكون عارف إن أنت بتتواصل دايماً أنت وواحد معين من صحابك، فممكن الشخص التالت ده يبعت لك رسالة على أساس إن هي من صاحبك ده وهي أصلاً سبام. ممكن يجيلك إيميل يكون واحد ضربه من موقع مشهور زي الفيسبوك مثلا ويطلب منك إن أنت تحدث بياناتك. اوعى تعمل كده، لأن مفيش موقع مشهور بيطلب من حد إن هو يحدث بياناته أو يغير الباسورد أبداً. بالكلام بقى عن الباسورد، يا ريت تبقى ناصح كده وحويط وما تعملش باسورد واحدة لكل الأكاونتس بتاعتك، يعني ما يبقاش إيميل الشغل وإيميلك الشخصي والفيسبوك والتويتر كل الحاجات دي ليها نفس الباسورد، عشان لو واحد عارف إيه هي الباسورد دي أنت اتسوحت كده. وطبعا كلمة السر دي لازم يكون صعب إن أي حد يخمنها، وفي نفس الوقت يكون سهل إن أنت تفتكرها، فتكتب حاجة قريبة من قلبك تكون بتحبها، زي مثلا في حالة شوقي هيكتب I love food ويعمل حروف كابيتال وحروف سمول ويعمل فيها شوية رموز في النص فمفيش أي حد يقدر يعرفها إلا هو. لما تيجي تستخدم الجهاز بتاع حد تاني علشان تبعت إيميل أو تدخل على موقع، ما تنساش وانت قايم إنك تتأكد إن أنت عملت عملية تسجيل للخروج sign out. وطبعا لو بتفتح من نت كافيه أو بابليك واي فاي حاول بقدر الإمكان إن أنت ما تخشش على حاجة مهمة أو مواقع مهمة فيها حساباتك الشخصية، وده لأن في أجهزة بتقدر تتتبع كل حرف أنت بتكتبه على لوحة المفاتيح بتاعتك وتقدر تعرف كمان الباسورد بتاعتك. ده كمان غير برامج تسجيل المحادثات أو البرامج اللي ممكن تلقط صورة من على الشاشة بتاعتك كل كام ثانية. كل الحاجات دي لازم تخليك مركز قوي وانت بتتعامل مع الإنترنت، وتعرف تفتح إيه وما تفتحش إيه، وإزاي ما تخليش حد يخترق حسابك. لو صاحبك فتح الميل بتاعه أو الفيسبوك بتاعه من عندك على الجهاز بتاعك ونزل ومشي ونسي يعمل ساين اوت، بلاش تقعد تتفرج على الحاجات بتاعته عشان عيب.